اسلحة حقيقية ماشي لعبه خوتنا. شوفوا المنظار، الحزام، الجهاز اللاسلكي، كلش عند هذا الشخص خوتنا. ما على بالناش واش كان يدير. السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي، صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. ما تراطوش قبل ما تبدا خويا الجزائري دير like وتبع معايا الفيديو حتى النهاية. هذه القناة شاركوا فيها اخبار الجزائر، اي حاجة ماشي مليحة تضر بلادنا تضر المجتمع تاعنا رانا نحاربوا فيها باذن الله. في هذا الفيديو غادي تشوفوا كيفاش تم الاطاحه بشبكة اجراميه منظمة، ايضا غادي تشوفوا كيفاش تم القاء القبض على شخص ينتحل صفة نظامية ومع أسلحة، العديد من الأسلحة، الأسلحة البيضاء وغيرها. وأيضا غادي تشوفوا كيفاش تم الإطاحة بشخص آخر ولقاو بحوزته كيلو من الكوكايين، وأيضا مواضيع أخرى غادي تشوفوها إن شاء الله في هذا الفيديو. ما تنساوناش ال like وعطونا رايكم تعليقات، اللي ما راش مشترك يشترك، وفعلوا زر الجرس خاوتنا، وخلونا نوصلوا قناة 10,000 مشترك إن شاء الله. نوريكم الفيديو، نعرض عليكم الفيديو ونتكلموا خاوتنا باش نفهمكم واش صرا خاوتنا. المهم كما راكم تشوفوا في هذا الفيديو هذه شبكة إجرامية منظمة، تبعوا معنا شوفوا معنا وكيفاش لقاو القبض عليهم الأمن واش لقاو عندهم خاوتنا. شوفوا العملة الصعبة، العملة بالدينار الجزائري، المخدرات وغيرها. زيدوا تبعوا معنا شوفوا معنا، ها شوف المخدرات، الأقراص المهلوسة، شوفوا واش لقاو عندهم. هادو كامل عند هادو العصابة. ايضا ها هما الاقراص المهلوسه، شوفوا شحال 8570 قرص مهلوس خوتنا عند هادو الجماعة. ايضا علب سجائر من مختلف الانواع، يعني تاجروا بهم بطريقة غير قانونية. شوفوا ها normalement هذه كوكايين خوتنا على ما اعتقد. شوفوا ها هي، لا حول ولا قوة الا بالله. هادو كامل حكموهم عند هادو الشبكة المنظمة خوتنا. شوفوا الانواع تاع الاقراص المهلوسه، يعني كل نوع عندها الاسم تاعه، ما على بالناش خوتنا الناس اللي راهي تتعاطاهم كامل يعرفوا. المهم الشبكة تتكون من على ما اعتقد 5 اشخاص ولا 6 اشخاص، تم القاء القبض عليهم مباشرة من طرف مصالح الامن خوتنا، 6 اشخاص. وقال لك من بينهم 3 اخوه، يعني في هذه الشبكة كاين 3 خاوه خوتنا حكموا عليهم مباشرة. المهم كما قلت لكم هذه الشبكة تتكون من 6 اشخاص معاهم 3 اخوه خوتنا، يعني من نفس الاب من نفس الام خوتنا، من منزل واحد. حكموهم ضمن هذه الشبكة. كما شفتوا واش حكموا عندهم، المؤثرات العقلية، المخدرات، ايضا حكموا عندهم علب سجائر يعني بطريقة غير قانونية بين يبيعوا فيهم، ايضا الاموال اللي لقاو عندهم، العملة الصعبة، العملة بالدينار الجزائري، لا حول ولا قوة الا بالله. وهنا ايضا الفيديو فيه صوت مخالف، لذلك غادي نتكلموا خوتنا. المهم تقريبا كامل الفيديوهات اللي غادي نعرضهم عليكم فيهم اصوات مخالفة خوتنا، لذلك غادي نعرض عليكم الفيديو تشاهدوا وحنا نتكلموا خوتنا. المهم هذا هو الشخص اللي لقاو القبض عليه ولقاوه منتحل صفة نظامية، وشوفوا واش لقاو عنده. هي شدك، شوفوا جهاز لاسلكي، الاسلحة خوتنا والاسلحة البيضاء، يعني هذا الشخص لقاوه منتحل كما قلت لكم صفة نظامية. ما على بالناش واش هي الصفة النظامية، est-ce que شرطي، est-ce que دركي، est-ce que ما على بالناش خوتنا واش كان يخدم خوتنا. المهم هادو كامل لقاوهم عند هذا الشخص. شوفوا الاسلحة خوتنا، لا حول ولا قوة الا بالله. يعني هذا باين بلي كان يخدم المصالح تاع جهة راكم فاهمين خارجية. شوف ها ما شوفوا الزي هذا في 3 نجوم، يعني باينة ضابط، بصح ما على بالناش وين ضابط خوتنا. المهم هادو اللي لقاو عنده gilet. ايضا شوفوا الختم والبطاقات المزورة، شوفوا الاسلحة البيضاء، هادو كامل لقاوهم عند هذا الشخص. الشخص يعمل وحده، بصح ما على بالناش لمن تابع الجهة راهي تدعم فيه باش يمارس هذا الشيء، باش يشكل خطورة على بلادنا. شوفوا الاسلحة، ها اسلحة حقيقية ماشي لعبه خوتنا. شوفوا المنظار، الحزام، الجهاز اللاسلكي، كلش عند هذا الشخص خوتنا. ما على بالناش واش كان يدير. ال cagoule يعني كان مجهز، كانوا مجهزينه ماشي مجهز، parce que انا ما نظنش بلي شخص يخدم وحده هذه الخدمة خوتنا، وعنده كامل هذه المعدات بلا ما يكونوا ناس مدخلين. المهم هذا كان داخل، كان عادي باللباس هذا تاعه كامل. الحمد لله اللي تم القاء القبض عليه من طرف الشرطة. يعني راكم تشوفوا وين راهم يوصلوا، لا حول ولا قوة الا بالله. les likes وزيدوا تبعوا. هنا كيما راكم تشوفوا خوتنا، هنا قال لك في قسنطينه حكموا هذا المروج تاع المخدرات. واش لقاو عنده؟ ماشي غير المخدرات، لقاو عنده حتى الكوكايين يا جدك، 1 كيلو من الكوكايين، لا حول ولا قوة الا بالله. وماشي غير الكوكايين، مخدرات من كل انواع. شوفوا الاموال اللي كانوا عنده خوتنا، يعني هذا مروج ماشي غير بائع، مروج خوتنا. وفهمكم كفاية. وعلى ما اعتقد راهم كاينين العملة تاع جوارينا على ما اعتقد خوتنا. صبروا نعاودوا نشاهدوا العملة دوك نوريكم، نشوفوا غير المعدات اللي لقاوهم عندها. شوفوا السلاح الابيض، clé mangeur، الهواتف. هادو الهواتف يستعملهم parce que ما يستعملش هاتف واحد، راك فاهم. راكم تشوفوا هادو كامل عنده. شوفوا واش لقاو عنده. المهم الحمد لله اللي تم القاء القبض عليه من طرف الامن في ولاية قسنطينه. لكن حبيت نرجع غير هذه الصورة كما راكم تشوفوا العملة بالدينار الجزائري، وهنا كاين العملة الصعبة اللي هي الاورو. وهذا واش خوتنا؟ قولوا لنا انتم في التعليقات. راكم تشوفوا عمله اجنبية بصح تعمل خوتنا هذه باش تعرفوا باللي هذا مروج كبير تاع مخدرات. les likes وزيدوا تبعوا. المهم هنا ايضا هادو لقاو القبض عليهم ولقاوهم يزوروا في العملات، وبعد ما حكموهم يزوروا في العملات لقاو عندهم ايضا واش المؤثرات العقلية والمخدرات. يعني حكموهم بقضيه كان يتبعوا فيهم في قضية، لقاو قضية اخرى. لا حول ولا قوة الا بالله. يعني هادو من جهة يزوروا العملات ومن جهة يتاجروا بالمخدرات والاقراص المهلوسه. الحمد لله اللي تم الاطاحه بهم من طرف الشرطة ولقاو القبض عليهم. شوفوا الاموال بالعملة بالدينار الجزائري، وهذه عائدات البيع خوتنا، وهذه العملة المزورة. شوفوا التزوير، شوفوا هادو مزورينهم خوتنا. هذه normalement عمله مزوره ماشي حقيقية، راكم تشوفوا. قال لك 134,000 يعني 13 مليون و400 خوتنا العملة المزورة هذه. وكاين اللي ما يفيقولهاش، يعني لا غالب كاين اللي ما يعرفوش باللي هذه عمله مزوره. المهم الحمد لله اللي تم القاء القبض على هادو المجرمين خوتنا، يعني حكموهم على خاطر التزوير، عايشين القاين عندهم المخدرات واقراص المهلوسه وغيرها. المهم كما شفتوا معنا في هذا الفيديو كيفاش تم الاطاحه بهذو الشبكات الاجرامية، منهم اللي راهم يتاجروا بالمخدرات، منهم اللي لقاو عندهم الكوكايين، ايضا بالشخص اللي لقاوه منتحل صفة نظامية، عندها الاسلحة، عندها الجهاز اللاسلكي. يعني هذا كان يشكل خطر كبير على بلادنا خوتنا. ما على بالناش لما كان تابع الجهات، راكم فاهمين، باينة بلي خارجية تدعم فيه. اللباس كما كنتوا تشوفوا 3 نجوم ضابط يا جدك. ما على بالناش وين كان الهيئة النظامية اللي كان ينتحل الصفة تاعها، وين كان يخدم. لا حول ولا قوة الا بالله. الحمد لله اللي تم القاء القبض عليه قبل ما يدير لنا كارثة في بلادنا. ايضا كما شفتوا لقاو القبض على شبكة 6 اشخاص ومنهم 3 خاوه من نفس العائلة يخدموا في هذه الشبكة. المهم نتمنى تكونوا استمتعتوا معنا في هذا الفيديو. ما تنساوش تعطونا رايكم في التعليقات، ما تنساوناش الدعم les likes وال partage باش يوصل الفيديو. اللي ماشي مشترك يشترك في عزيز الجرس. ومن هذا المنبر تحياتنا لافراد الشرطة، افراد الدرك، وكامل رجال وحومه الوطن اللي راهم قايمين بالواجب. تحياتنا ليهم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد وحلقه جديدة. تحية الجزائر، السلام عليكم. Then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping.